اكيد امبارح عمي لما كان هنا ده نوع السجاير بتاعه اصلا، هو اكيد لما جه خلصها ونسيها هنا وتقريبا لقيتها عندنا. نفس النوع بتعمق كل حاجه. بس مين قال لك بقى ان عمك جه امبارح وخلاص جاب السجاير هنا؟ امبارح لما جه ماما كانت قال ان عمه جه، فانا شفته هي بتاعت عمي، هي دي سجاير بتاعت عمي، هو سجاير بتاعت عمي. انا هختار ليه بسيط، نزل مكانك نزل مكانك. ايه يا قلب اخوك عامل ايه؟ تخبرك ايه يا حاج؟ بقولك يا حاج كنت عايز اسالك سؤال بس كده. انت امبارح لما جيت خلصت علبه السجاير بتاعتك وسبت العلبه هنا الفاضيه؟ ها؟ انا مش فاكر حاج، لا افتكر ده حوار مهم جدا. يا دي النيل عليا وعلى ماشي يا حاج، سلام انت. فلتت منها بس هعرف ومسيري هجيبك، احزن.